السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صباح الخير، صباح النور. إن شاء الله تكونوا بخير وتكون صحتكم مليحة، وإن شاء الله تكونوا في أحسن حال. طليت عليكم بهذا الفيديو اليوم متبدل. درنا ترتيبات تاع الدار ودرنا النظافة ونقينا دارنا ورتبنا كل شيء، سقمنا كاع صوالحنا، سقمنا الورد تاعنا. مازال ندير لكم فيديو عليه كيفاش تسقم كيفاه ولا. دروك نهتموا بشعرنا، نهتموا باناقتنا، نهتموا. ودرت لكم فيديو تاع روبة تاني شابه، ان شاء الله يكون عجبكم، ان شاء الله يكون رضاكم، نال رضاكم. هذيك الروبه سهلة وبسيطة جدا باش اي وحده مبتدئة تخيطها وتلبسها في هذا الصيف. وجينا دروك لشعرنا بعد ما نظفنا قلت لكم وخملنا ورتبنا، ردينا ديارنا يبرقوا. دروك نهتموا بشعرنا، مازال اوت ما كملش ومازال الحمين. دروك نديرو حنة لشعرنا. الحنة مفيدة بزاف بزاف للشعر. سقموا شعرنا، سقموا يدينا، سقموا وجهنا. اهتموا دروك بصحتنا تاني من الداخل. نديرلكم فيديوهات كيفاش تهتموا بصحتكم من الداخل. اليوم جوت هذا الفيديو ما كترش عليكم حبيباتي وصديقاتي ويا احلى الاصدقاء. جبت لكم هذا الفيديو فيه حنة. بغينا نديرو حنة تقليدية ورقية حره، ما فيها حتى كيماويات، ما فيها حتى حاجة تحرق الشعر وتضر اليدين وتضر الجدره تاع الشعر. نحاولوا نبدلوا شوية، ما نقعدوش غير صباغه صباغه. نديروا الحنة الحمراء ونديروا البنية ونديروا الاشقر ونديروا كاع الالوان. اليوم جبنا حنة حمراء كما كنتوا تشوفوا. عندي الحلبة وعندي اكليل الجبل والريحان، هادو زوج يتمشوا مع بعض لسقوط الشعر، يقلعوا les fourches ملاح بزاف، يتمشوا مع بعض. اكليل والريحان دايما مع بعض للشعر، حتى كون نغلوهم مع بعض ونديروهم في بخاخه ونوشتوهم على الشعر يقلعوا كاع التساقط وينبتوا الشعر. اللي تكون عنده الصلع يدير اكليل ويدير ريحان ويديرهم في قنينه صغيرة توشت، ويوشت على شعره كل يوم. صدقوني ما يفوت شهر شهرين ثلاثة حتى يصب الشعر تاعه كاع تنبت. هذه بالتجربة حبيباتي. وعندي زريعه الكتان، ما كاش اللي ما يعرفهاش، كيراتين للشعر وتقوي الجدره وتقلع les fourches. وعندنا الكركدين فيه vitamine C ويقوي الشعر ويعطي اللون الاحمر الاكاجو اللي الناس قاع تبغيه. وعندي زريعه، عندي الرمان، قشور الرمان تاني ملاح للشعر، يقووا جدرة الشعر، يقلعوا هذيك الحكة اللي في الشعر ويخلوا الشعر تاعنا يبرق ويلمع ومليح. هاد الاعشاب كيما راكم تشوفوا فيهم كاع غادي نغليهم، نديرهم في كاسرولة تاع الماء عبر 4 كيسان تاع الماء كبار باش نخليها تغلي تغلي على راحتها حتى هذوك الحلبة تاعي تطلق مليح الصفوره وتطلق داك ال liquide اللي الجال اللي فيها. زريعه الكتان تطلق الجال اللي فيها، الكركدي يطلق هذيك الحموره، وهذا الاكليل والريحان اللي يطلقوا، الرمان تاعي يطلق. من بعد كي نشوفهم طلقوا مليح نقص لها ونخليها تغلي على خاطرها. ندير مغرف قهوة كبيرة تاني مليحة للشعر، تعطيه الحيوية والنشاط، هذه في التالي كاع. ومن بعد نخليها، ما نخليهاش تبرد لخاطر زريعه الكتان تطلق الجال وتتقل كي تبرد. هيك حامية نصفوها ونرونوا بها الحنة تاعنا. انا بغيت نعطيكم برك شرح على الاعشاب هذه واش دير. وبدينا هذه السلسلة الاولى تاع الحنة ومازال ندير لكم صوالح بزاف بزاف في الحنة. ان شاء الله يعجبكم هذا الفيديو حبيباتي، ان شاء الله ما نكونش طولت عليكم. نبغيكم ونموت عليكم. ندير كاسرونه تاعي وندوك نوريها لكم. ها هي واجدة، ها هي انا دايرتها خاصة بالحنه، راكم تشوفوا فيها لونها، راه ما بغيتش نحكها، خليتها، حكيت كاع المواعين الاخرين الاواني الاخرين. قلت لكم كنت دايرة حمله نظافة كبيرة في الدار، الحمد لله كملت. باقي لي غير حاجة قليله ماشي بزاف، كنت نهتم شوية بشعري ومن بعد نكملها نديرها معاكم ان شاء الله في الايامات الجاية. راني دايرة 4 كيسان تاع الماء هنايا، غادي نكب فيهم هاد المكونات كاع ونديرهم يغلو، نقص لهم، نديرهم نار هادية هادية بزاف بزاف، خليهم يغلو خطره الاولى تطلع الغليان، ومن بعد نقصوا لهم خلوهم يغلوا على غردهم ويخرجوا هذوك المكونات كاع تاعهم اللي فيهم. ومن بعد نوريكم كيفاش نصفوا. قلت لكم في التالي كاع كي تبغوا تطفوا يبقى 10 دقائق، ديروا مغرف كبيرة تاع قهوة فيهم، اي نوع من القهوة يكون عندكم ديروه ماشي مشكل، الجود بالموجود كما يقولوا، ما نكلفوش على رواحنا حتى حاجة. ديروا مغرف قهوة، نخلوها 10 دقائق تغلي ونطفوا الغاز ونصفوها. ونرونوا بها الحنة هكاك حامية باش الحنة تاني تتفاعل وتطلق اللون اللي فيها. نديرها تغلي ونعاود نولي لكم. سمحوا لي حبيباتي كثرت عليكم الهضرة بزاف بزاف، نبغيكم ونموت عليكم، نبغي نهضر معاكم ونحكي معاكم ونقول لكم كاع واش ندير بصراحة. ربي يخليكم ليا. نروح نديرها تغلي ونولي لكم.